Donc, Monsieur, s'il vous plaît, donc ça fait bien de la partie هذه. Donc, le magnétostatique. C'est bon. Magnétostatique هي واحد la monsieur, partie. Oui, نعم. s'il vous plaît بالنسبة للناس اللي باقيين ما بداوش مانيتوستاتيك واش خاصنا نحضروا هاد لا سيونس ولا بلاش؟ كيفاش؟ ومن طبيعة الحال غتحضر باش تستافد. ماشي حيتاش حنا باقيين كاع ما درنا المانيتوستاتيك. فين كتقراي؟ انا في لينصا ديال الاسفي. واخا ما درتيهاش خاصك تستافد ديك دوزي الكونترول ديالك. لا باقي كاع ما دوزنا. امتى عندك كونترول؟ عندنا نورمالمون السبت الجاي. هاد هاد السبت لا السبت الجاي. ايوا حضري لا سيونس ديالك، حضري لا سيونس راه باقي تابعك هادشي في الكونترول. دونك اوكي، دونك بوغ لا مانيتوستاتيك هذا سؤال بطبيعة الحال تحضر لو كور ديالك. دونك بوغ لا مانيتوستاتيك اشنو عندنا؟ هي واحد لا برانش بيان سور دو لا فيزيك كلاسيك، توجور اون اي دون لو كادر دو لا فيزيك كلاسيك، مازال ما وصلتوش لا فيزيك مودرن. كنتو شفتوا لا بارتي الاولى ديال الالكتروستاتيك، لوتود ديال لي فينومين كريي بار لا شارج الكتريك ستاتيك. لي شارج راه ما كيتحركوش، لي شارج ما عندهمش واحد لا فيتاس، سون ستاتيك دون لو فيد. لو ميليو كونسيديري هو لو فيد. دونك بور لا مانيتوستاتيك، دونك لا مانيتوستاتيك اشنو غادي نشوف في لا مانيتوستاتيك؟ اوكي، لا مانيتوستاتيك اشنو هي لا مانيتوستاتيك؟ هي واحد لا برانش لا فيزيك كلاسيك. اشنو غادي ندرسوا فيها؟ اي لا برانش دو لا في. سيل فو بلي ديزاكتيفيو لي ميكرو ديالكم الا اللي عنده شي كيسيون، شاك فوا نبقى نعاودها لكم. اي لا برانش دو لا فيزيك كلاسيك اشنو كندرسوا فيها؟ كنا كندرسوا لي شارج الكتريك ستاتيك، دابا غادي ندرسوا لي كورون الكتريك. شي واحد يقول لي شنو هو لا ديفينيسيون ديال لو كورون الكتريك؟ وي محمد. اي لا برانش دو لا فيزيك اوكي كي étudier. Monsieur, Oui. شنو هو لو monsieur, كورون؟ le courant électrique, c'est le mouvement des porteurs de charge, Oui. شنو هما لي بورتور دو شارج اللي عندنا؟ les électrons. C'est très bien. C'est très bien. Des phénomènes. Les phénomènes هاد المرة اشنو عندنا في لي فينومين؟ لي فينومين غادي ندرسو هاد المرة ماشي لي فينومين créés par les charges électriques statiques mais par les courants électriques, créés par les courants, par des courants. C'est bon. Électrique. Ça veut dire quoi statique? Électrique. Constant. بمعنى le courant électrique فاش كيكون le courant électrique indépendant du temps constant كنرمزوا له بغران I et majuscule. Quand le courant dépendant de T كنرمزوا له I minuscule. Ça veut dire I il dépend de T. Donc نتوما هنايا كتقتصروا حدكم على les courants électriques statiques. OK. Donc ce sont les phénomènes اشنو هما الظواهر المحدثه من طرف هذا التيار الكهربائي اللي كيكون ما كيتعلقش بالزمن. هذا هو التعريف ديالها. هذا هو اشنو اللي غنبقاو نخدموا. سي بون. دونك غادي نبداو بهاد لا سيتوياسيون هذه اللي معروفه. دونك بعدا بالنسبه لوريجين ديال لو شو مانيتيك، دونك اون ريزومي اللي كنعطيك ماشي اون ريزومي. دونك فاش كندوي على لا شارج الكتريك ستاتيك اللي كنا قبيله كندوينا عليها في البارتي الاولى، كتحدث ليا il va créer un champ électrique. مي دابا غادي نشوفوا اشنو هما لي سورس ديال الشو مانيتيك. دونك لو شو مانيتيك كيفاش كنرمزوا لو شو مانيتيك؟ السامبول ديالو لو شو مانيتيك لو سامبول ديالو هو بي. بحال الشون الكتريك كنديرو دونك اشنو هما لي سورس ديال الشون مانيتيك، لوريجين ديالو؟ عطوني دي زيكزامبل بزاف. دونك كاينين اللي كنتو شفتيو لي زيمون مغناطيس. واشنو اخر؟ يكونوا لي كورون الكتريك. واشنو اخر؟ اوتوماتيكمون فاش كنقول كورون الكتريك تكون واحد لا شارج الكتريك كيو او موفمون، ما تكونش ستاتيك. ام في تي سا فو دير موفمون، بمعنى عندها لا
la vitesse de Q, ماشي البوتنسيال هذا il est différent de 0. C'est bon. هادو هما المصدر ديال المجال المغناطيسي. متفقين يا شباب؟ اشنا هي لونيتي ديال الشو مانيتيك؟ شنو اللي باقي عاقل عليها؟ وي الدراري؟ تسلا. تسلا سي تري بيان. سي بون. وي راه كلشي اللي فاست عندكم المانيتوستاتيك الشباب، راه عندكم بيان سور. اوكي راه خصكم تعرفوا في فاش البيريود فاش كاين حنايا راه كاين في الاخر 11 ما باقي حتى المانيتوستاتيك بحال الالكترو، والاكزام كيكون عندكم في الاخر 12 ولا في الاول واحد. نتوما كتيبقى لكم الكونترول عاد كتبقاو تباكاو. حضروا لهذا الشيء في الاول. دونك لو شو مانيتيك ها هو هذا لي زيمون هما اللي كيكريوه لو كورون الكتريك. اوكي فاش كنخرج شارج اون موفمون سا فو دير راه كورون الكتريك. دونك هذا هو الهدف من هذه الدراسه ديالنا. دونك نبداو بلو شو كري باغ اون شارج بونكتويل، شارج الكتريك بونكتويل مي هذه المره عندها واحد السرعه. سي تري بيان. دونك لو شو مانيتيك créé par une charge ponctuelle au mouvement. Champ magnétique. Le champ magnétique créé par une charge, au mouvement. C'est-à-dire la charge. Donc, on va considérer dans un référentiel, dans un référentiel, comme vous voyez le mouvement d'Ayman, X, Y, Z, une charge ponctuelle, elle est placée au point P, le point P, qui a la charge Q, elle a la vitesse quelconque, elle a la vitesse V, V de la charge, bien sûr, c'est bon. La charge اللي كانت au mouvement, elle va créer تحدث en tout point de l'espace. مثلا عندي واحد le point M هنايا, un champ magnétique. C'est bon. Donc voilà, donc la distance من PLM, la distance PM هي la distance qui sépare l'autre هي R. و le vecteur unitaire dirigé من la charge لهنا هي UPM. C'est bon. وهذه هي la charge ponctuelle اللي عندكم هنايا de vitesse V. Donc, la charge Q située en un point P, donc on va considérer donc soit une charge, ou une particule chargée, une particule électron de charge Q, elle est située, l'instant T, située en un point P, c'est bon, et animé d'une vitesse, d'une vitesse V. C'est très bien. Dans un référentiel, dans un référentiel galiléen, c'est bon? Ok. Hadi, il va créer, il va créer un champ magnétique, en un point M, l'espace, un champ magnétique. Magnétique. Je vais la définition du dialogue. Le champ magnétique, il est donné par, oui, la relation de le champ magnétique, B égale à quoi? Le champ magnétique. B au point M égale. شوف في عوض 1 sur 4 بي ابسيلون 0 دائما كتكون 1 sur 4 بي دائما كتكون من هذه المره ما عنديش ابسيلون 0 كتكون ميو 0 sur 4 بي ميو 0 sur 4 بي. شوف معايا مزيان. لا شارج multiplié fois Q fois la vitesse V, Q fois la vitesse V, c'est-à-dire la charge Q fois la vitesse V, produit vectoriel. راه ماشي بحال لو شون الكتريك. لو شون الكتريك ركز مزيان في هذه الملاحظات. لو شون الكتريك لو سونس ديالو ولا ديريكسيون ديالو كلشي ديالو il est déterminé parfaitement. Mais هذا il est déterminé à partir ديال هذا البرودوي فيكتوريال.
QV produit vectoriel UPM sur la distance PM toujours au carré. Or, اشنا هي الفيكتور UPM من هنايا ممكن تقول لي le vecteur PM راه هي ايغال كوا ايغال PM. واش كتسمعوني الشباب؟ ما كتسمعكمش مزيان. وي وي. دوك من هنا الفيكتور UPM ايغال كوا الفيكتور UPM هي PM فيكتور على PM. Donc, ممكن هذا نكتبوا على هذا الشكل بحال ميزورو سور 4 بي Q fois V produit vectoriel UPM اللي بغى يعوضها بالفيكتور PM sur PM غتنزل لي واحد PM لتحت اش غتولي C'est très bien. هذا هو le champ magnétique. C'est le champ magnétique créé par une charge ponctuelle animée d'une vitesse V. واش متفقين؟ هذه الفورمول هذه الفورمول الله يرضي عليكم غادي تشدوها وتاثروا لي عليها. اوكي غير باش تفهموا ونجيو نحطوا لي زيليمون ديالنا. دونك ميو زيرو سي اون كونستانت هي لا بيرميابيليتي مانيتيك ديال لو فيد. اوكي كتعلق باللو فيد سي بون. كل ميليو راه عنده ايبسيلون ولا عنده الميو ديالو. اوكي دونك ميو زيرو ايغال donc je pensais 4 pi fois 10. ok 4 pi fois 10 moins 7, ok, l'unité internationale إما l'Henry par mètre في المتر moins 1, ok, أو لا تقدر تكون l'unité ديالها ok, donc هذه l'unité اللي كنخدموا بها en ici, donc en Henry, ok. En plus كاينه واحد العلاقة مهمة غتشوفوها par la suite في l'électromagnétisme باللي هاد إبسيلون 0 fois mu 0 fois c au carré égale à 1, donc غتلقى باللي هاد 1 C au carré. La vitesse de la lumière, il y a 1 sur la racine de epsilon 0 fois mu 0. C'est OK, il y a 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. C'est-à-dire que la deuxième année. Mais voilà le champ magnétique. Donc, quand le champ magnétique est exprimé en Tesla, OK, l'unité du champ magnétique, c'est Tesla. OK. Et quand le produit vectoriel, ça veut dire quoi? فين ما تشوف معايا مزيان تذكير رابيل فاش كنقولوا مثلا ركز فاش كنقول A برودوي فيكتوريال B ايغال C ça veut dire quoi غنديروها هنايا كاع برودوي فيكتوريال درتو مع حمزه في لا ميكانيك. دونك فاش كنجي كنقول مثلا عندي البرودوي فيكتوريال عندي شوف U برودوي فيكتوريال V UV اشنا هي الفيكتور C مثلا الا كانت هذه هي يو فيكتوريال في كتكون عموديه على يو وعموديه على في بمعنى عموديه على هذا المستوى اللي كيكونوها جوج ديال لي فيكتور. هذا هو المعنى ديال البرودوي فيكتوريال. فاش كتسمع انت برودوي فيكتوريال الله يرضي عليك دونك راه الي بيربونديكولار على هذا لو بلون فورمي بار لي دو فيكتور بمعنى من لهنايا غادي تقول لي باللي يو برودوي فيكتوريال في نسميها فيكتور دبليو في دبليو راه عموديه على في وفي نفس الوقت دبليو راه عموديه على يو بمعنى هنايا هاد دي دو كيو دونك باللي لو شون مانيتيك كيفاش غادي يكون كيعامل لو شون مانيتيك اللي اكسبريمي اون تسلا لونيتي ديالو عمودي على لا فيتاس واش اخر اي اوسي لو شون مانيتيك اللي بيربونديكولار على يو بي ام le vecteur PM بحال c'est bon بمعنى il est perpendiculaire à le plan formé par V et le vecteur UPM. donc هنا باش كنجيو كنقولوا الشباب الله يرضي عليكم كنقولوا بلي le champ magnétique dans le cas général le champ magnétique اشنو سميتو في الكور الدراري اللي بداو واش vrai vecteur. Donc le champ magnétique B qui est pseudo-vecteur. علاش pseudo-vecteur واش واحد يقول لي اوكي علاش pseudo-vecteur حيت هذا الفيكتور هذا لو سونس يديفيني ا بارتير دون اورينتاسيون اوكي واحد لورينتاسيون اللي عندي هنا ا بارتير ديال البرودوي فيكتوريال
orientation ديال هذا التريادر هذا سي بون ماشي بحال الشون الكتروستاتيك لو شون الكتروستاتيك راه فغي فيكتور ولا كيتسمى فيكتور بولار هذا بسودو فيكتور ولا كيتسمى فيكتور اكسيال سي بون سيتادير علاش بسودو فيكتور علاش الاخر علاش لان لو سونس ديالو لو سونس dépend d'une orientation. très bien le sens est défini ماشي parfaitement défini فاش كنقول الشون الكتريك porté par UPM كنخدم عادي مي هنا كيتعلق بالبرودوي فيكتوريال عندي برودوي فيكتوريال دونك لو سونس كيفاش عامل est défini à partir quoi à partir ok le champ il est défini à partir d'une orientation ok d'une orientation du trièdre هذا B ou V ou PPM qui formule le trièdre okay. du trièdre ça va الثلاثي ديال المتجهات اوكي trièdre de référence bien sûr par exemple نعطيو مثلا l'exemple ديال pseudo vecteur exemple ديال pseudo vecteur يلا شي حاجه كتكتب على بحال مثلا لو فيكتور دي اس لو فيكتور اوميغا انستونتاني اوميغا ديال انستونتاني كديروا مع حمزه في لا ميكانيك اكسيتيرا دونك الضد ديال البسودو فيكتور الضد ديالها هي فيكتور بولار دوك هادشي غينفعكم حتى العام الجاي ان شاء الله اولا كيتسمى فغي فيكتور يعني لو سونس il est parfaitement ok déterminé ماشي بحال الاخر ok لو سونس ديالها لا ديريكسيون لو موديل sont parfaitement déterminés par exemple là شنو عندنا la vitesse le champ électrique ok le champ électrostatique مثلا نشوف par exemple le potentiel vecteur etc. المهم هادشي مازال تعرفوا عليه دونك اون جينيرال قلنا المصدر ديال المجال المغناطيسي هو التيار الكهربائي بمعنى فاش كنقول كيو لا شارج كيو او موفمون سافي دير راه عندها واحد لا فيتاس سي بون دابا الا قلت لك عندي جوج ديال لي شارج الكتروستاتيك لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون اشنو غادير لي في لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون اوكي برينسيپ دو سوبربوزيسيون اشنو قلنا le principe de superposition. C'est très bien. De superposition. هو كنجمعهم كنحط هذوك نجمعهم مثلا عندي واحد شوف معايا مزيان الله يرضي عليك عندي مثلا واحد لا شارج عندي كيو 1 اوكي عندي لا شارج هذه مثلا في لو بوين بي 1 عندي لا شارج Q1 عندها لا فيتاس V1 عندي واحد لا شارج عاوتاني اخرى اوكي في لو بوين P2 عندها لا شارج Q2 عندها واحد لا فيتاس باغ اكزومبل V2 متفقين اكسيتيرا حتى لواحد لا شارج حتى في لو بوين PN عندي لا شارج QN عندها لا فيتاس ديالها VN دونك لو شون مانيتيك فوق هذا لو بوين هذه في ليسباس quel que soit M l'espace, le champ magnétique B au point M, B1 créé par la charge Q1 au point M, à Q1 au mouvement, plus B2 au point M, plus BN. كنجمع. هذا هو اللي حطيت لكم اليوم في l'examen. Principe de superposition. كنبقى نجمع أنا. Donc هذا هي la sommation de I allant de 1 jusqu'à N de BI. شنو هو BI؟ هو لا سوم دو I من 1 حتى ل N. يلا شنو هو BI قلنا؟ ميزيرو سور 4 بي كتبقى هي ميزيرو سور 4 بي برودوي فيكتوريال لا شارج كيو في بمعنى كيو اي كيو 1 ولا كيو 2 ولا كيو 3 ولا 4 ولا كذا كيو اي فاشنو؟ فوا لا فيتاس ديالها في اي برودوي فيكتوريال يو بي اي ام sur la distance PIM au carré.
Dans le cas général, parce que tu fais un petit peu de cas, ما كتجيش كتلقى المشكل في les problèmes. Donc هذا le principe de superposition. متفقين الشباب؟ دونك غادي هذا بالنسبه لشنو الشارج بونكتويل. دابا نشوفوا لو شون كريي بار واحد لو كورون الكتريك. عندي لو كورون الكتريك وبين نجي نطبق لا لوا دو بيو اي سافار، كيتسمى سي لا لوا دو بيو سافار اللي هو كيعادل لا لوا دو كولون في الالكتروستاتيك. واش متفقين؟ دونك هذا كانت بحال الانتروداكسيون ديال لي شارج. اوكي بحال الانتروداكسيون. اوكي دابا نجيو نشوفوا لو شون. اوكي le champ magnétique, c'est bon, créé par des courants électriques. Champ magnétique. Ok. Créé par du courant électrique. Donc, هنا فاش دخلنا في الصحة شباب. دونك هنا هادو هما لي زيكزارسيس اللي كيتحطوا لكم في ليكزامان. اوكي غادي نبداو بلا بارتي لو دونك لو شون. اوكي نبداو لا بارتي الاولى اللي فيه سيركوي فيليفورم ولا كورون فيليفورم لينيك ديستريبيسيون لينيك سوا. اوكي ديرو كومونتان اللي هو كيتسمى كورون فيليفورم. سي بون. دونك بور لو كورون فيليفورم فاش كنجي كندوي على كورون فيليفورم كنجي كناخذ اون فا كونسيديري. اوكي اون فا كونسيديري واحد الفيل. اوكي فيل باركوري بار ان سيغتان كورون. سي بون عندي واحد لو فيل هنايا ا بي يقدر يكون فيل دغوات تقدر تكون سيركل. دونك هذا ديستريبيسيون فيليفورم. دونك هذا il est parcouru par un certain courant I. هذا السونس ديالو هذا هو لو كورون دانتونسيتي I. سي بون. دونك حنا كنقولوا بلي لو شون مانيتيك لو شون هذا لو كورون الكتريك il va créer en tout point de l'espace واحد لو شون مانيتيك. هذه هي الفكره اللي قلنا. واش مازال متبعين معايا؟ دونك اشنو غنجي نعمل؟ اشنو كنعمل اللي باغي نحسب لو شون مانيتيك؟ كنجي كنختار ان اليمون دائما ان اليمون. عرفتي ديستريبيسيون لينيك دابا. دونك ان اليمون هذه المره كندوي على ديستريبيسيون لينيك ان اليمون دو لونغور. غير هذه المره الله يرضي عليك كنجي كناخذوا فيكتور. شوف معايا مزيان اليمون تاع الفيكتور. شوف الله يرضي عليك. دونك هذا راه عنده لو سونس ديال لو كورون. سي بون عنده لو سونس ديال لو كورون كنطلع ليليمون تيكون تابع لو كورون. دونك يتسمى غنجي نسميه دي سي. سا فيدير كوا دي سي؟ غادي نسميه دي سي. يكون هو اي دي سي اللي سونتري اوتور دو بوين بي. يعني دي سي يعني دي سا فيدير اليمون سي هو كورون اليمون دو كورون ماشي اليمون ديال لا شارج. هاد المره كيتسمى اليمون دو كورون ايغال لو برودوي ديال اي لانتونسيتي ديال اي فوا لو فيكتور دي ال. راه كيتبع لو سونس ديال لو كورون. فين غادي لو كورون كيتبعو فين كاين لو بوين بي اللي كيسونتري عليه هذا لو بوين بي. ها هي دي لو بوين بي. Ça va, elle va créer en tout point de l'espace un champ magnétique. Voilà. الدس ماشي فيكتور. نعم. الدس فيكتور. Vecteur. Ok. En un point M de l'espace, elle va créer un champ magnétique. هذا l'élément هذا le vecteur UPM ما تنساوهاش. ها هي le vecteur UPM. من السنتر ديال l'élément le point فاش كنحسب هذا هو UPM. سي بون. هذا ليسونس بي نقدر نسميها ار مثلا نسميها ار. اوكي دونك عندي هنايا اشنو هما لي دوني اللي عندي لو فيكتور بي ام ايغال ار سويفون يو بي ام ولا لو موديول دو يو بي ام بحال سافا. دونك هاد ليليمون دو كورون ليليمون دو كورون كنسميه دي سي elle est centrée autour du point P égale à I fois dl. L'élément dl, il est centré autour du point P. Ça va? Had l'élément, ok, il va créer un champ magnétique.
OK, cet élément, c'est bon, l'élément اللي عندي هنايا l'élément ديال le courant كما كنا كنشوفوا l'élément ديال la charge, il va créer un champ électrostatique. وهذا l'élément ديال le courant, il va créer un champ magnétique élémentaire حيت هو D2Q. Donc champ magnétique élémentaire. Bien sûr, au point M. كنرمز ليه بالدي دي بي au point M بحال كيما كندير دي دو او. صافا دونك انا قلت هنايا كندوي على لي ديستريبيسيون لينييك. ça veut dire راني كندوي على لي سيركوي في لي فورم كورون لينييك. دونك المرحله الاولى كنجي كنختار ان اليمون دائما في حل ليكزيست. المرحله الاولى on va choisir un élément de courant DC égale à I fois l'élément de longueur vecteur. Elle est centrée autour du point P. Cet élément, elle va créer en tout point de l'espace un champ élémentaire, champ magnétique élémentaire, donné par la loi de Biot et Savart. Donc, l'élément idéal, centré autour du point P, qui est le champ magnétique élémentaire, donné par la loi de Biot et Savart. Et la loi de Biot et Savart, je vais vous dire, D de B au point M, chauffe, mesurons, باش تعقل عليه sur le 4pi fois شنو هنايا عندي idéal كنجي كنحط l'élément de courant DC et les centré autour du point P, produit vectoriel le UPM دائما تيكون عندي le produit vectoriel UPM sur la distance PM من l'élément le point M فاش كنحسب la distance au carré. غترجع لي لهذا l'exemple اللي دوينا فيه هنايا وتقول لي شنو هو الدي سي ليليمون دو كورون هنا اش كيساوي الدي سي كيو في هو لو كيو فوا في. صافا شباب؟ وي ماشي. اوكي سي تري بيان. تكتب لنا هنا في وش سي تري بيان. دونك هنا عندنا هذا هو الاكسبرسيون ديالو. دونك هاد الاكسبرسيون مهم بزاف. سي تري بيان. دونك هذا خصكم تعقلوا عليه. هذا هو لا لوا دو بيو اي سافار. سي بون كيتسمى لوا دو بيو اي سافار. هذا هو لا لوا دو بيو اي سافار. سي تري بيان. كاين اللي كيجي يقدر يكتب هاد الاكسبرسيون هذا على هذا الشكل. دونك الا عوضنا اي بي ام باش نعوضوا اي بي ام هي بي ام سور لا ديستانس بي ام كي غيولي سي اون بلاس اي بي ام تولي دي سي فيكتوريال بي ام سور بي ام ا بويسونس 3. سي تري بيان. بي ام à la puissance 3. Donc l'élément dB est centré autour du point M. هو le mesurau sur le 4pi. L'élément de courant DC هو IDL. L'élément IDL produit vectoriel عوض UPM نعوض PM vecteur sur le PM à la puissance ماشي au carré à la puissance 3. Donc هذا l'élément le champ élémentaire. Donc هذا غادي نستخدمه في لو كا ديال الفيل. اوكي انا غنستخدمه في لو كا ديال الفيل. هاد الاكسبرسيون فيل اللي هو سيغمون فيل باركوري باغ ان كورون. وهنا غنستخدمو في البارتي ديال سبير اللي هي ساكل. اوكي اللي هي سبير اللي سيركولار. دونك هاد لي دوز اكسبرسيون عقلوا عليهم مزيان. دونك هاد لا لوا هاد لا لوا راه مهم بزاف. لو شون مانيتيك اليمونتير ميزورو سور 4 بي. هنا عندي برودوي فيكتوريال ما تنساش ليليمون دو كورون. سي بون لا ديستانس بي ام او كاري. دونك هنايا بي ام على بويسونس 3 لو كا ديال الساك لو كا ديال الفيل.
دونك واضح لك الاخر. دونك اي اوسي دونك لو شون مانيتيك توتال، اشنو هو لو شون مانيتيك بي؟ هو الانتجرال ديال هاد دي بي. ونحط دي بي اولا ندير ميو زيرو. اوكي، ميو زيرو سور 4 بي الانتجرال ديال دي بي. تري بيان، نانتيغري هذا لي بورن يكونوا هو الب. مناش. اوكي، على حسب. دابا نشوفوا بالنسبه لي بون على حسب السيركوي كيفاش كترجع السيركوي ديالك انت، الديستريبيسيون ديال لو كورون. سي بون. احنا نشوفوا ليكزومبل الاول دابا، راه هذا غير اون ريزومي، ها هو كيفاش عامل. دونك كيما خدمنا في الالكتروستاتيك غادي نخدموا دابا بحال كيما خدمنا في الالكتروستاتيك. ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. دونك هاد لا لوا راه واضح. سي تري بيان. دونك نجيو لهنايا ونشوفوا ليكزيرسيس الاول. اوكي، باغمي لي زيكزيرسيس لي كا كلاسيك. اكزيرسيس 1. Exercice 1, le champ magnétique créé par un fil. OK. غادي ناخذ واحد لو فيل نشوفوا لو champ créé par هذا لو فيل هذا à partir من la loi de Biot-Savart. Donc نفس المراحل اللي درناهم. Donc champ magnétique créé par un fil. Bien sûr. Parcouru par un courant constant. Parcouru, bien sûr, il est parcouru par un certain courant. Donc, soit un fil, on a par exemple l'exercice عندنا هنايا. Donc, ركز معايا مزيان. غنخدموا نشوفوا السيميتري ديالو ونشوفوا كلشي د الحويجات المهمين. دونك الا اختاريت لك واحد السيغمون هنايا، دونك ركز معايا مزيان. دونك الا قبضت واحد لو سيغمون هنايا، دونك فوالا لو سيغمون. هذا السيغمون هادي اب. سي بون. هذا هو لاكس. قلنا لو سيستيم دو كوردوني لو بلوز اديكوا ليتود ديال هاد لي سيستيم هادو كيفاش غادي يكون؟ سيلندريك. سيلندريك، حتى هذا راه سيلندر. فوالا، ركز معايا مزيان هنايا. فوالا لو بوان ام. هاد لا ديستونس هادي من هنا لهنا شنو تعطيني؟ هادي هي ار. علاش؟ يلاه لو سيستيم دو كوردوني سيلندريك. سي تري بيان. دونك لي فيكتور دو باز اللي كتعرفوا نتوما، هادي هي لو فوالا لو فيكتور او ار، le vecteur E de θ راهم في هذا لو بلان E de θ et le vecteur E de Z ولا K. Et voilà, هذه bien sûr هذه هي لو بوان ام اللي لو بوان ام ديالنا. دونك لاحظ معايا الله يرضي عليك. الا قبضت هذا لو فيل، اوكي، الا قبضت هذا bien sûr il est parcouru par le courant I من تحت لفوق، le courant d'intensité I. هذه النقطة ام الا دورتها وجبتها لهنايا، كي غتبان لكم او دو تيتا. دونك بحال قبضت او ار او دو تيتا دورتهم لهنايا، غتجيكم شوف معايا مزيان. غادي تبان لكم غتولي او ار، بحال ما هكذا. شوف معايا او ار غتولي او ار هكذا. سي بون. هنايا او دو زد غتطلع للفوق. او دو تيتا كيفاش غتكون؟ غتبان لك داخله لداخل. واش متفقين؟ غتبان لك او دو تيتا داخله لداخل. سي بون. بحال الا بغي نقدر نجي نمثلو بحال ما هكذا، ونجي نعاود نحط لك هاد السيغمون هادي. ركز معايا الله يرضي عليك، ركز معايا مزيان. دونك هاد السيغمون هادي فوالا لو سيغمون ا بي. سي بون. فوالا لاكس زد. هنا فين غادي نحط لك هاد لو بوين هادي الله يرضي عليك، نجي نحط لك هاد لو بوين هادي. شوف هاد لو بوين هادي غادي نحط ديستريبيسيون على مثلا بحال ما هكذا. هاد لا ديستونس من او ام ايكال لا ديستونس او ام
هي ار ديال لو سيلندر. او دو زد تكون طالعه مع زد، هي كا او دو زد، و او دو ار تبع لو غايون. او دو تيتا كيفاش غتكون عامله؟ غتكون داخله لداخل، حيت المتجه قلت لك ملي جيت تشوفها كتبان لك بحال ما هكا. هذه المتجه، جيت تشوفها من لهنايا، جيت تشوف المتجهه من لهنايا غتبان لك بحال ما هكذا، جيت تشوفها من لهنايا المتجهه غتبان لك دايره بحال ما هكا كروه. هذا هو السهم. واش متفقين الشباب؟ هنا اونطخون، هنا راه سورطون. دونك هذه هي لو فيكتور او دو تيتا، غتبان لكم راها داخله لداخل. صافا لحد الان. دوك راه جو بونس كنت شرحت هذه في الالكتروستاتيك بحال هذه القضيه هذه. دونك فوالا لانتونسيتي ديال لو كورون الكتريك. سي بون، واضح لحد الان. دونك فوالا او عندي هنا راه ما جاتش او في لو سونتر. اشنو غادي ندير عاوتاني؟ هاد لي زونغل، لي زونغل ليميت. اوكي، هاد لي زونغل ليميت عندي لونغل ليميت الفا 2 وعندي لونغل ليميت الاخرى هي الفا 1. دونك اشنو قلت لكم على لابليكاسيون ديال لا لوا؟ قلت لكم في لا لوا دو بيو سافار. اشنو غادي ندير في لا لوا دو بيو سافار اللي هو ليكيفالون تيوريم لا لوا دو كولون؟ il faut choisir un élément de courant. هذا l'élément de courant DC égale à I fois le DL. نجي نختاروا فين ما بغيتي، فين ما بغيت في لو فيل سونتري اوتور دو بوين بي. شوف معايا مزيان، راه فيكتور دي ال، راه فيكتور. فوالا هذا هو ليليمون دو كورون. اوكي، هذا هو الدي سي كي اللي سونتري اوتور دو بوين بي. ركز معايا مزيان، شوف لو بوين بي، فوالا لو بوين بي. سي بون، راه فاش كنقول لك لو بوين بي راه هي لو بوين بي دو زد، سيتادير بمعنى لا ديستونس او بي ايكال كوا او بي. او بي فيكتور مثلا، او بي فيكتور شنو هي او بي فيكتور؟ او بي ايكال ا زد. يقدر تجي مثلا او بي، شوف معايا مثلا كاين اللي يقدر ياخذ الفيل من هنا لهنا. اوكي، ها لي زونغل ليميت اوكي ما متساويينش، ها الفا 2 ها لو الفا 1. اوكي، كاين اللي يقدر يجي ياخذ ليليمون هنايا. ها هو ليليمون دو كون، راه كيكون تابع لانتونسيتي، تابع لو سونس ديال لو كون. هذا هو ليليمون دي سي اي دي ال سونتري دو بوين بي. او دو بي ايكال زد، تقدر تكون موجب زد موجب، يقدر يكون زد سالب. كتلعب بي كترانزلاتي هنا بي لو بوين بي راه كتنتمي للديستريبيسيون ديال الكورون. واش متفقين دابا على هذه القضيه؟ دونك وهنايا هاد الا بغيت نكوردوني لو بوين بي شنو خصني؟ كما درنا في الالكتروستاتيك. هاد لونغل هادي شنو هاد لونغل هادي؟ يلا وي شي واحد الفا. عاوتاني هنا في هذه الحاله هاد لونغل شنو غتاخذ؟ بوين بي دائما من لاكس او ار، من لاكس او ام، من لاكس او ام كتبدا من لاكس او ام لهنا. دونك في هذه الحاله هذه هي الفا بوحديتها. دونك دون لي دو كا جميع الحالات راه الفا باش كتفاري الفا من الفا 1 حتى الالفا 2 ودائما الفا 1. نعم. لا شوف الفا 1، شوف الفا 1 شنو درت للسونس ديالها، ركز. صح. اوكي، اذا كانت هنا الفا 0 غتكون هنا مو الفا 0، ولكن خص تكون او في الميليو. نقدروا نستنتجوها دابا، نستنتجوها من بعد نستنتجها نحطها لك ديريكتومون. دونك مفهوم دابا لحد الان، الله يرضي عليكم. مفهوم لحد الان، راه باغمي لي زيكزيرسيس هما تيب. مفهوم لحد الله يرضي عليكم. اوكي سي تري بيان. دونك غنجي نحط لا لوا ديالي. دونك شنو قلت على او ام؟ بعدا او ام ايكال او ام من هنا، او ام ها لو بوين ام عندك. او ام R suivant E de R. OM égale à R suivant ER. PM égale à quoi? PM من PLM هي لو موديل دو PM. نقدر نسميها بتي R، نقدر نسميها بتي R بحال نقدر ندير لو موديل دو PM.
ولكن بتي ار ما نقدرش نسميها باردون بتي ار راه هي او ام نخليها لو موديل ديال او ام سويفون لو فيكتور يونيتير يو بي ام دونك دائما وابدا راك كتحتاج لو فيكتور يونيتير ديريجي مناش لو فيكتور يونيتير ديريجي من ليليمون من السونتر ديليمون لو بوين فاش كتحسب داك لو شون ديالك هذه هي لو فيكتور يونيتير شنو هو لو فيكتور يونيتير يو بي ام نقدر نجي نعمل لها الازاحه بحال ما هكذا وتجيني هذه هي لو فيكتور يونيتير يو بي ام وشنو هي لونغل اللي كتحصر لي لو فيكتور يونيتير يو بي ام هاد لونغل هادي قلت هاد لونغل هي الفا غتكون حتى هاد لونغل هادي هي الفا فاري من الفا 1 لالفا 2 صافا سي تري بيان دونك يو بي ام يلاه نديرو الاسقاط ديال الفيكتور يو بي ام غنحتاجوها باغ لا سويت دونك شوف لا باز اللي عندي هنايا راك توجور دونك عندي هنا هذه هي او زد هذه هي لو فيكتور او ار وهذه هي يو بي ام وي يلا البروجيكسيون الا كانت هذه الفا يو بي ام ايكال كوا كوس الفا او ار اسقاط على او زد موان سين الفا او زد سي بون انا لقيتها دونك نجي نحط لها لوا دو بيوسافار بعدا دونك هاد ليليمون دونك ليليمون de courant égale à quoi? D de C, elle est centrée autour du point P, égale à I de L. Elle est suivant quel vecteur I de L? I, le module de DL, elle est suivant E de Z. وشوفوا le sens ديال E de Z. égale à quoi DL? نقدر نخليها DL, نقدر نخليها DZ. I DZ suivant I fois DZ suivant le vecteur E de Z اللي هي K. باش متفقين دائما كنختار ليليمون ديالي ها هو هذا ليليمون دو كورون اي لي سونطري اوتور دو بوين بي سي بون وهاد لونغل اللي عندي هنايا هاد لونغل هادي راه الفا راه فاريابل سي بون وما ننساش لي زونغل ليميت الفا 1 اي الفا 2 وهذا الي ترافيرسي بار هاد لو كورون ار اي باركوري بار لو كورون اي دونك نجي نحط لا لوا دو بيو-سافا اشنو تيقول لي لا لوا دو بيو-سافا ليليمون دو كورون I de L donc elle va créer quoi? Elle va créer un champ magnétique élémentaire. C'est bon? Elle va créer un champ magnétique. OK? Créer un champ magnétique élémentaire. Créer le champ magnétique élémentaire D de B qui est donné par la loi de Biot-Savart. Et là, D de B égale à quoi? Mesure sur 4pi toujours. Là, هذا هو la loi mesure sur 4pi. Yalla, I de L, l'élément DC, centré autour du point P, produit vectoriel UPM sur la distance PM au carré. C'est bon? نعوضوا الشباب يلا نحسبوا دابا اي دي ال دي سي كالكولون دي سي برودوي فيكتوريال يو بي ام افيك يلا دي سي برودوي فيكتوريال يو بي ام نحيد هذا البرودوي فيكتوريال نحسبوا ايكال كوا دي سي هو اي فوا دي زد دي زد برودوي فيكتوريال يو بي ام كوسينوس الفا او ار moins sinus alpha E de Z. Donc, dans la base cylindrique, كتكون عندي E de R, كتكون عندي موراها E de θ, ركز معايا مزيان في l'orientation, موراها E de Z. اوكي هذا هو السونس الموجب. فاش كتشوف ER produit vectoriel E de θ راه هو EZ. EZ produit vectoriel ER راه هو E de θ, ولكن E de R اللي مشي في السونس E de R produit vectoriel E de θ E de Z, pardon, E de Z produit vectoriel E de θ هو moins E de R. كنرجع عكس الملحة الموجب. دونك هذه دائما كتحط هاد لا باز.
ولكن خصك تعرف واحد القضيه او دو زد. دونك يلاه او دو زد برودوي فيكتوريال او دو ار ايكال كوا او زد برودوي فيكتوريال او ار في لو سونس بوزيتيف بمعنى او دو تيتا هي او دو تيتا. وشنو هي او دو زد برودوي فيكتوريال او دو زد؟ زيرو. دائما متجهه برودوي فيكتوريال نفسها راه زيرو. دونك هذا ايكال هذا هو اي دي دو زد كوسينوس الفا او زد فيكتوريال او ار هو او دو تيتا. سي بون؟ سي تري بيان. دونك نجيو لهنايا ونعوضوا لو شون. دونك امبليك اشنو بينا بلي لو شون اللي بورتي بار كيل فيكتور. لو شون هو عنده لو سونس ديالو ديال البرودوي فيكتوريال. ديال هذا البرودوي فيكتوريال هذا احنا حسبنا البرودوي فيكتوريال اللي بورتي بار او دو تيتا. سا في دير راه ماشي غاديال. لا بلوبار ديال لي كا كتلقاو لو شون الي اورتو غاديال. كتلقاو بلي لو شون مانيتيك الي اورتو غاديال. دونك من هنا دي دو بي غنعوضو دي دو بي au point M égale à mu 0 sur 4pi. اشنو هذا البرودوي فيكتوريال؟ هو لو كورون اي ما تنساوش fois le d de z fois cosinus de alpha, ok, sur la distance pm au carré, et les suivants e de θ. Elle est portée par e de θ. Elle est orthoradiale, donc c'est un champ orthoradial. Ça va لحد الان. ولكن كتلاحظ معايا بعد هذه القضيه هذه راه فونكسيون فيكتوريال كتعلق بزد فاريابل، الفا فاريابل، بي ام فاريابل. هادو كلهم دي فاريابل. اوكي كلهم هادو دي فاريابل. نديرو ريدكسيون دي فاريابل. خصنا نجمعهم كامله فاريابل. نشوف العلاقه اللي كتجمعهم. واسهل انتغرال عندي هو نانتيغري على الفا 1 الفا 2 كما شفنا في لو فيلم. اسهل انتغراسيون هي هذه هي الطريقه السهله باش انني نانتيغري بالنسبه لهاد الديستريبيوشن. يعني كنجي كنشوف دائما المثلث OPM. C'est le triangle OPM. Donc considérons le triangle. Donc le triangle OPM. Le triangle. شوف le triangle OPM là بداك. عندي le point P هي دي. ها او هي دي. اشنو قلنا على OP؟ égal AZ. PM خليتها هي بي ام ديال ديستونس بي ام. هذا سميتو بتي ار. انا سميتو بتي ار. لونغل الفا هي هذه لونغل الفا. دونك كما شفنا في لو فيلم نفس لا ميثود اللي رد عليك، نفس لا ميثود اللي غادي دير. دونك اشنو كنا شفنا بالنسبه لو فيلم. دونك هنا cherchons la relation entre z alpha et pm. cherchons la relation entre z alpha et pm. هذه هي المرحله الاخرى. اشنو غادي نعمل؟ كنجي كنشوف دائما العلاقه بين اشنو. دونك بتي ار ثابت ولا فاريابل؟ بتي ار هذا بتي ار هذا ثابت ولا فاريابل؟ بتي ار سي لا ديستونس او ام. من او لو بوين ام فاش كنحسب لو بوين فاش كنحسب كنفيكسيها بمعنى لو بتي ار اللي عندي هنايا راه ثابت. اوكي دونك كنفيكسيو لو بوين فاش كنحسبوا لو شون. اوكي ما كتغيرش. دونك المسافه كنا درنا في الالكتروستاتيك او ام واخا يبان لك بتي ار هنايا غير نوطاسيون نسميه بتي ار اكس اللي حبيتي. سي بون. دونك اون فيكس ديك لو بوين او اون في لو كالكول ديال لو شون مانيتيك ولا لو شون الكتروستاتيك بحال. دونك من هنا كتجي كتشوف لي العلاقه بين ثابت وشنو اخر، بين ثابت ومتغير. مثلا الا جيت نشوف مثلا زد سور ار. شنو هي زد سور ار؟ égal à quoi? Z sur R. Z على R. بالنسبة لألفا سي لو طونجون طونجون تاع ألفا. المرحلة الأخرى شنو كنجي كندير في هذه المرحلة هذه؟ كنجي كندخل لا ديريفي بارابور ألفا. يلا هي لا ديريفي بارابور ألفا اللي حتى راه فاريابل دو Z sur R égal à la dérivée par rapport à ألفا ديال طونجون ألفا. يلا R constante كنفيكسي البوان فاش كنحسب ما كتحركش ولكن غتبقى لي لا ديريفي دو زد بارابور الفا. اشنو هو الاشتقاق ديال طونجونت؟ هو 1 sur كوسينوس كاري دو الفا.
دونك من لهنايا شنو غادي نلقاو؟ باللي دي دو زد ايكال دي الفا ار دي الفا كوس الفا او كاري، بحال اللي كنا لقينا في لو شون الكتروستاتيك ياك. دونك واحد لقيناه اون فونكسيون دي الفا، شفتيو كنلقى دي الفا باش انتيغري، حيت لانتيغرال غادي يكون على الفا، فاش من بعد لانتيغرال، حيت لانتيغرال اللي غادي نخدم غادي يكون لانتيغرال على دي الفا. واش متفقين؟ دونك اشنو قلنا؟ كيفاش كنلقى العلاقه متغير مع ثابت؟ يلاه دونك دي زد، دونك من لهنايا تهنيت من دي دو زد، سي بون كتلاحظ بلي دي دو زد تهنيت منه. اشنو باقي لي؟ باقي لي كوسينوس الفا، باقي لي هاد بي ام هذا. اوكي لاحظ معايا عاوتاني ار على بي ام، شوف لي لا غولاسيون الثانيه، ار على بي ام اش يعطيني؟ ار على بي ام كوسينوس. ار المحاذي على الوتر هو لو كوسينوس الفا. جو شيرش كوا انا 1 سور بي ام، 1 سور بي ام ايكال كوا؟ 1 سور بي ام هو كوس الفا على ار. كوس الفا على ار. مي جو شيرش 1 سور بي ام او كاري، دونك هذا او كاري، هذا او كاري، كنرفع او كاري. دونك كتلاحظوا بلي لقيت العلاقه الثانيه باش نتهنى من كلشي اكسبريميتو اون فونكسيون دو الفا. دونك هذه لا غولاسيون الثانيه. دونك هذا تهنيت منه، دونك صافي او دو تيتا غنخليها. دونك دي دو بي، دونك اون رومبلاس نعوضو في دي دو بي. دونك 1 et 2 دون مثلا هذه المعادله هذه نسميوها ايطوال. اشنو تعطيني؟ دي دو بي au point M هي le mu0 sur le 4pi I. شنو هو الدي زد؟ I فوا لو دي زد انا هنايا اللي هو R دي الفا سور كوس كاري دو الفا. مزيان؟ يلا 1 سور بي ام او كاري، ما تنساوش 1 سور بي ام او كاري هي شنو؟ هي كوس الفا كاري سور ار او كاري، سور لو ار او كاري ما تنساوش. عندك دابا الله تنسى لي الكوسينوس بوحديتها، كوسينوس الفا سويفون لو او دو تيتا. يلاه دوكا شنو غنجي نعمل هنايا؟ كوس كاري غتمشي مع كوس كاري بسلامه، ار او كاري غتبقى واحد ار، غتبقى كوس الفا وي. يلاه ركز شنو غيبقى؟ ايكال مي 0 فوا اي سور 4 بي ار. جمعت لي كونستونط تبقى لي ار لتحت هنا في المقام، مي 0 اي سور 4 بي ار. شنو غيبقى؟ كوسينوس الفا دي الفا. كوس الفا دي الفا سويفون او دو تيتا. دونك هذا هو لو شون مانيتيك اليمونتير ياك. دابا غتقول لي واش او دو تيتا كتعلق بالفا، حيت لانتيغراسيون على الاخر، واش او دو تيتا كتعلق بالفا؟ واش او دو تيتا كتعلق بالفا؟ شو ها لا فيغور عندكم هنا؟ وي بشويه عليكم، او دو تيتا كتعلق بالفا. لا لا هي لا ما كتعلقش بالفا، حيت تقول لي شنو هو الدومين دو فارياسيون ديال الفا من الفا 1 لالفا 2. شوف اوكي او دو تيتا راه ما كتعلقش بالفا. واضحه ولا ما واضحاش؟ وي مسيو. اوكي دونك الا باغي لو شون مانيتيك توتال اشنو غادي نجي ندير؟ Le champ magnétique total créé par le segment, le champ magnétique créé par le segment AB. هو B égale l'intégrale de dB au point M mesuré fois I sur 4pi R. هاد R notation راه R هي la distance au M، راه فيكس. هاد الحاله في هاد الحاله راه فيكس. لانتيغرال او دو تيتا غتخرج على لانتيغرال، حيت ما كنانتيغريش على، حيت الفا ما كتعلقش بالفا. لانتيغرال من الفا 1 لالفا 2
كوس الفا دي دو الفا. اشنو هو البريميتيف ديال الكوسينوس؟ هي لو سينوس. سينوس. Donc qui est égal à mu 0 fois i sur 4 pi r fois sinus alpha 2 moins le sinus alpha 1 elle est portée par E de θ. واش متفقين؟ هذا هو الاكسبريسيون ديال لو شون. دونك في ديك لو كا بارتيكولي اللي كتكون عندي هنايا، هاد لو كا هادي ركز معايا في هاد لو كا. دونك الفا 2 مو الفا 1. علاش ملي جاتني الفا 2 مو الفا 1؟ دونك نجيو لهاد لو كا هادي. دونك ركز معايا مزيان دارت عليك. نرجعوا لهنا، نرجعوا ليكزيرسيس. صور عطيتك او سونتر هاد المره، دايره سيغمون فيني. صور سيدي جيتك هنايا قلت لك هادي قلنا عليها بي، ياك ا بي. نرجع للنوتاسيون ديالنا ا بي، وجيت او حطيتها او ميليو. ها لو بوان ام. لو شو مانيتيك كيفاش عامل؟ راه داخل الي سبورتي باغ او دو تيتا بيان سور. اشنو عندي؟ الا كانت هادي الفا زيرو غتكون هادي موان الفا زيرو. راه هادي هي الفا 1 وهادي هي الفا 2. دونك يلاه جي عوض لي في لو شون هنايا. الا جيت تعوض في لو شون يلاه سينوس الفا 2 ايكال كوا سينوس الفا 2. دونك سينوس الفا 2 موان لو سينوس الفا 1 ايكال الفا 2 هي الفا 0 موان سينوس الفا 1 هي موان الفا 0. اشنو هو سينوس موان اكس؟ موان سينوس avec le moins plus, ça veut dire 2 sinus alpha 0. Donc هذا moins sinus avec le moins هنايا راه plus 2 sinus alpha 0. Donc كي غادي يولي لو شون في هذا لو كا غاديك هنا 2 alpha sinus 2 مع 4 numéro i sur 2 pi r fois le sinus alpha 0 elle est portée par E de θ. واضح الدراري الله يرضي عليكم؟ واضح الشباب الله يرضي عليكم؟ باقي ما فهمتش مزيان. اشنو اللي ما فهمتيش؟ هادي الاخر اللي عملنا سينوس الفا 2 موان سينوس الفا 1 كتساوي ديكشي. ودابا تصور كان في لو سونتر. الا كان في لو سونتر غتكون الفا هادي الفا 1 تكون الفا 0 غتكون قد هاد لي زونغل هادو اون فالور ابسولو. مي هادي في هاد السونس الفا 0 اشنو؟ عوض سينوس الفا 2 هي سينوس الفا 0 سينوس الفا 1 هي موان سينوس الفا 0. وهو اشنو هاد السينوس اش كيساوي هذا؟ خوف ولكن سينوس الفا 2 هي سينوس دو موان الفا 0 ولا الفا 2 اشنو عندنا هنا؟ غادي اشنو عندنا هنا؟ سينوس الفا 2 اوكي. سينوس الفا 2 شنو عندنا هنايا؟ باردون هنا هذه الفا 2 حنا قلبناهم. هذه الفا 2 وهذه الفا 1. شفتي؟ دونك هذه الفا 2 وهذه هي الفا 1. دونك الفا 2 هي الفا 0 الفا 1 هي موان الفا 0. دونك هذا هو موان لو سينوس الفا 0 فونكسيون امبير افيك لو موان هي بلس سين الفا 0 بلس سين الفا 0 هي جوج سينوس. دونك عوض هذا بجوج سينوس وتمشي 4 مع جوج. صافا دابا؟ وي. دونك هنا في هذه الحاله هنا عندي وتوجور لو شون توجور لو شون مانيتيك اللي بورتي باغ او دو تيتا. واش متفقين؟ دونك حتى هنايا من لهنايا تقدر تجي تاخذ ليليمون اي دي ال راه سويفون زاد. شوف معايا دي ال سويفون زاد يو بي ام راه عامله بحال ما هكذا اوكي. دونك شوف معايا مزيان غتلقى هذا هو ليليمون دو كورون دي سي. لو فيكتور او بي ام جاي بحال ما هكذا او بي ام. يلا دير لا ريغل دي 3 دوا دو لا مان دروات قاعده الاصابع الثلاثه لليد اليمنى. غتلقى الا مشى صبعك اوكي الصبع الكبير صبع الشهاده الصبع الوسطاني. دونك اي دي ال دي سي هو الاول في البرودوي فيكتوريال غادي يمشي الصبع الكبير هنايا. صبع الشهاده غادي يكون بحال هكذاك. صبع الوسط كيفاش غادي يكون عامل؟ غادي يكون داخل اللي هو لو شون مانيتيك. سي بون؟ واش واضح دابا الشباب؟ لا ريغل دي 3 دوا دو لا مان دروات قاعده الاصابع الثلاثه اليد اليمنى.
Donc, le champ magnétique, il est porté par E de θ. C'est un champ orthoradial. Ce n'est pas un champ radial, c'est un champ orthoradial. Ça va? ما عرفتش الشباب واش فهمتي ولا ما فهمتيش. Oui. Oui, دراري. مسيو ما فهمتش تماك علاش قلنا هذيك راها موان الفا زيرو. وانا درناها في لو فيل انا ما حضرتش في ليسيونس الالكتروستاتيك. سي لو فهمت ميم حضر. وإلا كانت هذه الفا زيرو في هذا لو سونس هذا بوزيتيف هذه الفا زيرو تكون هذه موان الفا زيرو. شوف لو سونس ديالها ديال لي زونغي درناها بهذا لو كا درناها في لو شون في الالكتروستاتيك نفس لو كا في الالكتروستاتيك عملناها هذه الفا زيرو. شوف لو سونس وهذه راه موان الفا زيرو. اشنو هو لو سونس ديال هذا لونغل هذه الفا 1 خليهم غير الفا 2 الفا 1 دونك في هذه الحاله الفا 2 ايكال موان الفا 1. هل من حل موجب اللي اخترت هذه ادي الا كانت الفا زيرو غتكون هذه موان الفا زيرو. شوف المنحى ديالهم متعاكسين. وي مسيو فهمت. دونك هنايا لو كا ديال لو شون مانيتيك. دونك الشون مانيتيك بور ان فيل انفيني. يلا بور ان فيل انفيني يلا اشنو غادي نديرو؟ نعوضو بي سيغ دو الفا زيرو. سي تري بيان. دونك عندنا الفا 2 tend vers P sur 2 et alpha 1 tend vers moins P sur 2. Ou bien alpha 0 tend vers P sur 2. بحال بحال. دونك إلا عوضنا في P sur 2 شنو غادي يجينا؟ sinus P sur 2 moins sinus P sur 2. يلا sinus alpha 2 اللي هي P sur 2 moins sinus moins P sur 2 اللي هو 2 fois sinus P sur 2 اللي هو 2. دونك الا عوضت هاد اكسبرسيون ديال لي سينوس لا ديفيرونس ديال لي سينوس بجوج غتمشي لي مع 4. شنو غيبقى لي؟ لو شون مانيتيك بي créé par un fil infini هو le mesure fois I sur 4 PR tous les 2 pi fois R elle est portée par E de θ. C'est le champ magnétique créé par un fil infini. متفقين الشباب الله يرضي عليكم؟ دونك اشنو عندي هنايا؟ لا ليميت كون ار طون فيغ لانفيني ديال او دو ار ايكال كوا ديال بي دو ار باردون. سي نعم 2 سينوس بي سيغ 2 كتساوي 2. نعم 2 سينوس بي سيغ 2 مالو كيساوي 2. سينوس بي سور دو كيساوي واحد وجوج فوا واحد كتساوي جوج. جوج فوا واحد كتساوي جوج. لا ليميت ديال بي كون ار طون فيغ لانفيني كونستانت 1 سور لانفيني. لا كان ار مشى لانفيني 1 سور لانفيني راه هي كنديروا لها نتوما 1 على لانفيني راه هي 0. اوكي دونك لا لور ديال لو شون الكتروستاتيك كي غادي يكون عامل 1 sur R. غيكون بحال فونكسيون 1 sur X الا باقيين عاقلين عليها. بمعنى لانتربريتاسيون الا كنت بعيد على لو فيل انفيني على لو فيل كيفاش غادي يكون عامل؟ فيل انفيني مون سيتادير بحال هكذا فيل انفيني مون دو لونغور انفيني parcouru par le courant à deux sens. متفقين الشباب الله يرضي عليكم دابا؟ واضح في هاد لوكا هادي؟ هاد ليكزارسيس واضح؟ عطينا لي كيسيون ديالكم. وي لي كيسيون شباب. اوكي دونك ناخذ واحد البوز ديال 5 مينوت. فوالا دونك نكملوا هنايا. كتلاحظوا باللي لو شون قلنا هنايا لو شون الكتروستاتيك الي اورتوراديال. دونك لاحظ معايا الله يرضي عليك هنايا. لاحظ معايا هنايا الى
il a اختارينا voilà le fil infiniment long. Donc voilà le fil ديالنا. Le fil il est infiniment long. Il est parcouru par le courant le courant I. C'est bon? Il est infiniment long. C'est bon? Il est infiniment long. C'est très bien. Donc, nous par exemple, nous le plan. Ça va? Le plan, c'est le plan. Quel plan? Il est formé par quel vecteur? Oui, je suis Shabab. Il est formé par quel vecteur? Le plan, c'est le plan formé par E de θ. C'est le plan formé par E de R. E de θ. C'est le même plan. بحال نقدر نرسمو بحال ما هكذا نقدر نرسمو بحال ما هكذا متعمدي. دونك لاحظ معايا في هذا لو بوين هذه كيفاش عامل لو شون. il est porté par O θ في هذا لو بوين. دونك في هذا R1 لو شون كيفاش عامل هنايا داير هكذا مماس طونجون O de θ راه كتكون مماس. جيت لهذا لو بوين كيفاش غادي نلقى لو شون؟ غادي نلقى لو شون عامل بحال ما هكذا مماس. il est orthoغاديال عقال عليها راه ماشي غاديه. جيت مثلا لهاد لو بوين الاخرى ركز معايا مزيان. جيت لهاد لو بوين هادي اللي هنايا اوكي مثلا جيت لهاد لو بوين هادي معايا مزيان. جيت لهاد لو بوين هادي اخرى هاد الساكل هادي هنايا هاد الساكل عاوتاني كيفاش غادي يكون عامل لو شون في هاد لو بوين. هذا هو لو شون مانيتيك بي عاوتاني في هاد لو بوين. هذا هو لو شون مانيتيك بي دائما كينتمي لهاد المستوى. كتلاحظ كينتمي لهذا المستوى. متفقين دابا لحد الان. لو شون طونجون على اش مكوب؟ لو شون كيفاش طونجون على هاد لي كورب. هاد لي كورب كيفاش عاملين لا فورم ديال هاد لي كورب اللي كيكون طونجون عليهم لو شون. في هاد لو كا عمودي على هاد الساكل دو غايون ار 1 اللي هي المسافه فاش كتبعد النقطه ام. عاوتاني الي طونجون هنايا على هاد الساكل هادي دو غايون باغ اكزومبل ار 2 فين كاين لو بوين ديالي. اوكي تاخذ عاوتاني واحد النقطه اخرى. دونك هذا اش كيتسمى؟ شنو كيتسمى الشباب هذا؟ اش كيتسمى فاش يكون ان شون الي طونجون على واحد لا كورب؟ اش كيتسمى اون ليني دو شون. اشنو هو لا ديفينيسيون ديال لي لين دو شون؟ سو سون دي لين سو سون دي كورب بيان سور دي كورب فيرمي اوكي دون ليكيل كيفاش كيكون عامل لو شون الكتروستاتيك le champ magnétostatique, pardon, le champ magnétique, il est tangent. Donc, كيفاش عامل هنايا؟ اوكي دونك في هذه الحاله كنلاحظوا باللي بي باراليل مع هاد لي ساكل. هاد لي ساكل كيفاش عاملين؟ كونسونتريك. كيفاش زعما ساكل كونسونتريك؟ ça veut dire quoi؟ عندهم هذا لو سونتر. هذا لو سونتر ديالهم هو لو كوا لو فيل. اوكي لو فيل هو لو سونتر ديالهم. متفقين؟ اوكي في هذه الحاله هو لي ساكل. اوكي عندهم لاكس ديالهم هو او دو زد لاكس دو ريفولوسيون ديالهم لاكس دو سيميتري او زد بهذا المعنى. دونك بمعنى هنايا اشنو هادو؟ دونك لي ليني دو شون خطوط المجال لي ليني دو شون de champ B sont des cercles. Bien sûr, le rayon ديالهم هو petit r, des sens OM, من all M. Ce sont des cercles, هما دوائر, ce sont des cercles
centré sur quoi? Sur le fil, bien sûr. OK. عقلوا مزيان هاد لي لين دو شون راه مهمين بزاف. اوكي هما راه دي كورب دائما تيكونوا لين دو شون تيكونوا دي كورب فيرمي. هما راه تيكونوا دي كورب فيرمي. هما لي لين دو شون سي بون. دونك الا لاحظتي هنا هذا لو فيل هذا فيل انفينيمون لون على حسب فين كانت لو بوين ام. كانت لي لو بوين ام هنايا هذا هو R1. اوكي باردون. دونك فوالا. دونك هنا فاش قلنا هذا هو لو كورون اي قلنا فوالا الا جينا لهنايا الليني الاول كندور عليه دونك سي بون. فوالا لو شون مانيتيك غيكون عامل بحال ما هكا. لو شون مانيتيك هنايا لو شون مانيتيك هنايا لو شون مانيتيك هنايا. اختاريت عاوتاني هاد الساكل الثانيه الاخرى لا ديستونس R2 باغ اكزومبل. لو بوين ام يكون لو شون هنايا sont orientés في هذا السونس. لو شون هنايا لو شون هنايا لو شون هنايا لو شون مانيتيك. هذا هو المعنى ديالو. الشون مانيتيك كيكون مماس لهاد الدوائر اللي هما لي ليني دو شون سون دي ساكل على حسب النقطة ام فين كاينة. هنا فاش كانت عندي نقطة ام هنا فاش كانت عندي نقطة ام وعلى حسب لا ديستونس. ديستونس R1 لا ديستونس R2 سي بون. هادو هما لي ليني دو شون. لو شون مانيتيك بي صافا. لحد الان اشنو قلنا على لو شون؟ لاش كينتمي؟ كتلاحظ بلي هذا لو شون كينتمي لهذا لو بلون هذا. دونك بي لاش كينتمي؟ كينتمي لهذا لو بلون هذا اللي فورمي بار كيل فيكتور. il passe par M ER et E de θ. كيتسمى هذا سي لو بلون دونتيسيميتري. هذا سي ان بلون دونتيسيميتري. غنقول لك علاش لو بلون دونتيسيميتري. لاحظ معايا هنايا الله يرضي عليك. لاحظ معايا هذا لو بلون هذا. شوف معايا هنايا. شوف معايا هذا لو كورون هنايا. لو كورون طالع ولو كورون طالع. اونتي سيميتري. واش اونتي سيميتري ولا ماشي اونتي سيميتري؟ تصور كون كان سيميتريك. ركز معايا كون كان سيميتريك غادي تلقى انت ليا مثلا. شوف معايا مثلا هذا هو لو بلون غنرسموه بحال هكا سي بون. اشنو هو المماثل ديال هذا الفلاش؟ غتجي غتقول لي الفلاش هي هذه. المماثل ديال هذه هي هذه. المماثل ديال هذه بالنسبه لو بلون هي هذه. دونك خص يكون جاي بحال ما هكذا باش نقول سي ان بلون دو سيميتري. لو كورون لو سونس ديال لو كورون صافا. دونك في هذه الحاله هذا سي ان بلون دو سيميتري. هذا سي ان بلون دو سيميتري. دونك في هذه الحاله فاش يكون عندي عامل بحال ما هكذا سي بون وعندي هذا هكذا داير هكذا الفلاش ديال لو كورون لو سونس. دونك هذا سي ان بلون دونتي سيميتري. كندير لي اونتي سيميتري. سي ان بلون اس اونتي سيميتري. Donc, هذا بلون دو سيميتري هنا بلون دونتيسيميتري. دونك توجور لو شون مانيتيك ابارتيان كينتمي ليا لو بلون دو دونتيسيميتري. بمعنى الا كان كينتمي لام او ار او دو تيتا. شوف معايا مزيان الله يرضي عليك. شوف معايا مزيان اشنو هو السيميتريك بالنسبه لو كورون. دونك لو كورون راه طالع هو هذا لو بلون او زد. كتلاحظوا هذا سي ان بلون دو سيميتري بالنسبه لو كورون. كاين مماثل بالنسبه ليه كينتمي له كاع كيقطعوا. تو بلون كونتونون لو فيل. اوكي دونك هذا لو بلون il est formé par ER et quoi E de Z. هذا سي ان بلون دو سيميتري. s'il vous plaît واش متبعين معايا؟ دونك هذا هو لو سونس ديال لو كورون اي. Donc, tout plan contenant le fil, okay, c'est un plan de symétrie. Ça va, Shabab? Donc, بحال أنا عاوتاني نرسم لكم هنا الآخرين. Donc, voilà, اختارينا le fil. Voilà le fil. ركز معايا le fil. ها هو هذا.
il est infiniment lent. Le sens ديال le courant هو هذا I. C'est très bien. قلنا سيدي بلي tout plan contenant le fil, c'est un plan de quoi? Donc il a اختارينا مثلا هنايا هذه هي le point M. Donc voilà. Donc il a اختارينا هذا le plan هذا. هذا لو بلون هذا واش واضح لكم في ليسباس ولا ما واضحش الله يرضي عليكم. دونك هذا il est formé par le vecteur ER et il est formé par E de Z. E de θ راها هكذا. C'est un plan de symétrie. Donc كيفاش عملوا الشون مانيتيك؟ كيفاش لقينا قبيله لو شون مانيتيك؟ il est porté par quel vecteur? Le champ magnétique B est porté par E de θ. هذه الريزولتا ديال ليكزيرسيس اللي لقينا قبيله. اوكي وشنو هو البلون دو سيميتري؟ البلون دو سيميتري بالنسبه لا ديستريبيسيون S PS de symétrie elle passe par M, elle est formée par ER et E de Z. هذا c'est un plan de symétrie. بلاش دونك بعدا باش نكونوا واقعيين، هذا البلون الصفر اللي هنايا سي ان بلون دونتي سيميتري بالنسبه لاش؟ بالنسبه لو كورون، بالنسبه للديستريبيسيون ديال لو كورون ماشي للشارج. دونك بلون دونتي سيميتري. شحال من واحد هنا كيقول لك هذا البلون راه كنا لقيناه، اسمع مزيان، سي ان بلون سيميتري بالنسبه للفيل الشارجي. لا هذاك بالنسبه للشارج، مي بالنسبه للو كورون كان ريزوني بلو كورون، كي كان ريزوني بالدونسيتي دو كورون بلوتو من بعد. شوف لو السونس هنا كيفاش عامل، واش هذا التمات؟ وشوف غير هذه غتبين لك. شوف لو كورون هنا كيفاش عامل. وي علاش في هذاك لو كا ديال السيلندر انفيني هاد لو بلون نيت كيقولنا لو بروف بانه لو بلون دو سيميتري دو شون، ولكن ماشي بلون سيميتري دي شارج. كيفاش بلون دي سيميتري دي شارج؟ في لو كا ديال هاد السيلندر انفيني لو بلون اللي كيكون افقي كيقولنا بانه هو بلون دو سيميتري دو شون ماشي، ولكن ماشي بلون دو سيميتري دي شارج. نو البرانسيب دو كوري ما تيقولش هكذا. باغ لا سويت مازال غتشوفوها في الفيزيك. اوكي حتى في الفيزيك مودرن ما كاينش هذه القضيه هذه. راه بالنسبه سو سون لي بلان دو سيميتري بور لي ديستريبيسيون ديال الشارج. واش متفقين؟ دونك بور لي ديستريبيسيون ديال لي شارج. هنا كندويو على لي ديستريبيسيون دي كورون. واش متفقين؟ ديستريبيسيون ديال لي كورون. واش متفقين ولا متفقينش؟ دونك البرانسيب ديال كوري اشنو كيقول لك؟ كيقول لك lorsque certains causes produisent certains effets, les éléments de symétrie ديال هاد les causes doivent se retrouver dans les effets produits. ديتينا لهذا البرانسيب هذا نديروه هنا دابا. دونك من بعد ان شاء الله نكتبوا لكم. دونك بي اوكي بي il est porté par E de θ. ركزي معايا. بي il est porté par E de θ. ولقينا بلون دو سيميتري pour la distribution des charges. Plan OK pour la distribution pour les courants. Plan de symétrie pour les courants. هذا بالنسبه لي كورون. بلون دو سيميتري ديال لي كورون. ديستريبيسيون ديال لي كورون. اشنا هي العلاقه بين بي والبلون سيميتري؟ حنا كنا بينا بلي بي راه كاين ثاني البلون اونتي سيميتري اس، بمعنى اونتي سيميتري. دونك اشنا العلاقه بين بي و بي سيميتري؟ B toujours elle est perpendiculaire au plan de symétrie. PS, ماشي antisymétrie, c'est un plan de symétrie. C'est un plan de symétrie. Donc هنا هاد العلاقة هذه مهمة بزاف. Donc elle est perpendiculaire au plan de symétrie. دونك نجيو للبرانسيب دو كوري اللي دوينا عليه قبيله مادام دوينا على الشيء هذا. دونك لو برانسيب دو كوري اوكي. اشنو كيقول لي هذا لو برانسيب؟ اوكي كيقول لي lorsque
certaines causes شي اسباب كتكون عندي شي اسباب اوكي produisent انا نشرح لكم مزيان نكتب غير الفراس produisent certains effets c'est bon شي اسباب كتنتج ليا دي زيفي بحال مثلا شارج الكتريك كتعطيني الشون الكتريك كورون الكتريك كيعطيني الشون مانيتيك بحال مثلا اوكي نزيدوها هنايا cause par exemple charge les distributions de charge les effets c'est un champ électrique عاوتاني مثلا courant distribution ديال لي courant كون سورفاسيك ولا فوليوميك كيعطيني ان شون مانيتيك تيقول لي هنايا اشنو تيقول لي في هاد لابارتي تيقول لي بلي هاد لي زيليمون دو سيميتري ديال لي كوز doivent se retrouver dans les effets produits donc les éléments OK les éléments ديال هاد لي كوز هادو ديال السيميتري c'est bon les éléments de symétrie des causes فين غادي نلقاهم doivent se retrouver فين غادي نلقاهم شباب se retrouver dans les effets produits. يعني السيميتري هنايا اوكي السيميتري اللي عندي هنا مثلا السيميتري ديال لي كورون اوكي ها هو سي ان بلان دونتي سيميتري مثلا بلان دونتي سيميتري ها هو هذا elle est formée par ER E de θ. هاد les éléments de symétrie ER E de θ لقيتهم في لو champ magnétique elle est portée par E θ. السبب والنتيجة. اوكي تيقول لي هاد الاسباب اللي كتؤدي لهاد النتيجة اللي هي الشارج كتعطيك النتيجة كورون النتيجة هي بي اوكي هاد العناصر ديال التماثل اللي كاينه في الاسباب اللي هي الشارج والكورون خص نلقاها في النتيجة اللي هو بي و اه. بسيط هذا البرانسيب هذا يتسمى لو برانسيب دو كوري. اوكي مازال غتحتاجوا هادشي بزاف الاخر في الالكترومagnétisme جو بونس با نتوما عندكم الالكترومagnétisme ديال اس 3 سي بون دونك هنا لو شون مانيتيك توجور اللي خصك تكون عارف كقاعده لو شون مانيتيك تيكون توجور الي بيربونديكولير او بلان دو سيميتري توجور تيكون عمودي على المجال على البلان دو سيميتري ديال لي كورون بيان سور دي كورون بور لي ديستريبيسيون دي كورون توجور هاد البارتي هادي راه مهمه عمودي على البلان سيميتري وكينتمي للبلان دونتي سيميتري وراه شرحت هنايا الفرق بين السيميتري وهنا اونتي سيميتري. اوكي دونك هذا اللي حطيت لكم هنايا راه لو كورون باش يكون سيميتري خصو يكون هكذا مي هنا ها اللي عندي صافا شباب وي الدراري صافا شباب صافا وي دونك اشنو غادي نخلي لكم هنايا دونك غادي نخلي لكم كوم دوفوار دونك ليكزيرسيس 2 exercice 2 champ magnétique créé par une spire circulaire. Une spire circulaire, bien sûr, elle est parcourue par un courant d'intensité I égale une constante positive. Donc, باش تعرفوا كيفاش عامله. Spire elle est de rayon R. ركز معايا مزيان. نحطوا الديستريبيسيون ديالنا
Donc voilà هالسبير اللي عندي نعاونكم في الغوبيراج ديالها وكل شيء وتلقاو لي نتوما الاخر لي ريزولتا. دونك لو كورون ها هو في هذا لو سونس. سي بون هذه هي السبير. لاكس ديالها هو هذا او زد. سي بون لاكس او زد. Bien sûr, on va dire le champ est porté par OZ et on veut calculer le champ magnétique créé en un point M de Z. هنا راه عندي le courant. هنا راه عندي un certain courant I. Donc le rayon, donc اشنو عندي اخرى هنايا؟ عندي هذا هو l'axe des X. L'origine O. L'axe des Y. Voilà. Donc on va choisir اشنو كيف العادة؟ On va choisir un élément de courant. Donc ما كيبانش هذا مزيان غادي ناخذو بالاحمر. Donc un élément de courant لاحظ معايا un élément de courant. C'est bon. هذا هو DC. Il est centré autour du point P qui est égal à I dl كيما شفنا قبيله. I dl il est centré autour du point P. Et voilà le point P. لاحظ معايا هذا distance OP égale à quoi؟ هي le rayon ديال ديال الساكل. وهذا لونغل هذه دائما اون كوردوني سيلندريك اونتر او اكس اللي هي اي و او بي هي شنو؟ هي تيتا ولا في اللي حبيت تسميها في ولا تيتا بحال في بحال تيتا. سي بون. دونك هذا اللي عندنا هنا هذا اللي عندنا هنايا. المهم كتبان من 0 نعم المهم كتبان من 0 ل 2 بي. هذا هو الدومين فارياسيون ديالها. دونك هذا سي ليليمون دو كورون دي سي. C'est bon. Les vecteurs de base. Donc le vecteur هذه اللي عندكم جايه هنا suivant le rayon. هذه هي le vecteur ER. Le vecteur qui porte l'élément هي E de θ. Donc اشنو غادي تقول لي هنا؟ دونك هذا هو le rayon R. هاد الاخرى cet élément هاد l'élément il va créer quoi? L'élément de courant toujours, il va créer un champ magnétique avec le vecteur unitaire UPM. اللي هي هذه. وهاد لونغل هذه الفا راه كونستونت. فاش كندور على الساك راه كونستونت لونغل. دونك هذه الفا غتكون هذه الفا. وما تنساوش هذه خلاص هي الفيكتور كا ولا او دو زد بحال. سي بون. دونك اشنو عندي؟ ليليمون كيفاش غادي يبان لكم هنا اللي تشوفوا واحد الرؤيه من الفوق غادي يبان لكم باللي ليليمون كيفاش عامل. ها هو او. هذا هو ليليمون ديالكم. سي بون. الا كانت هذيك في غتكون هاد لونغل هذه هي دي في. دونك ليليمون دا ال اون مودول. ليليمون دا ال ايغال كوا؟ ايغال ار فوا دي في ولا دي دو تيتا افيك في فاريي دو 0 جوسكا 2 بي. سي بون. دونك ليليمون اللي كنا اختارينا من هنايا سونتري اوتور دو بوين بي. ها هو ليليمون اي دا ال ليليمون دي سي ايغال كوا؟ ليليمون دي سي سونتري اوتور دو بوين بي هو اي dl qui est égal à I égale à quoi dl هي R fois d phi. Elle est portée par quel vecteur? Tangent. L'élément tangent. Elle est portée par E de θ. Ça va? واحد النقطة أخرى نساعدكم بها. Égale à quoi PM? Le vecteur PM من هنا. La relation de charge هي PO plus OM. Égale à quoi PO? من PO. عكس ER من PO. هي moins le rayon grand R suivant E de R plus اشنو هي OM من OM M هي Z M de Z هي plus Z suivant K اللي هي E de Z. اشنو اخر باقي لكم؟ donc l'élément cet élément هذا l'élément de longueur I de L il va créer un champ magnétique. donc هذا l'élément de courant il va créer un champ magnétique D de P au point M égale à mesurer d'après la loi de Biot-Savart mesurer sur 4 pi. L'élément DC centré autour du point P. Produit vectoriel, je vais vous dire, PM على PM3. Ça va? يلا دير لي DC produit vectoriel PM. يلا اعطيني DC produit vectoriel PM. DC هو I de L اللي هو شحال؟
I fois R fois D de phi suivant E de θ. E de phi, pardon, E de phi. E de phi. E de phi. بحال بحال. Produit vectoriel PM اللي هي شحال moins R suivant E de R plus Z suivant E de Z. La base locale en coordonnées cylindriques, qu'est-ce qu'on dit fait? هو ER, E de θ, E de Z. لا باقي عاقلين. Donc يلا E de θ راهي E de phi. يلا عطيوني الشباب هنا IR d phi fois E phi produit vectoriel ER. اشنا هي E phi produit vectoriel ER. E phi produit vectoriel ER. هذا le sens positif هنا. Il y a moins E phi عكس هي moins E de Z ياك. avec le moins اللي كانت عندي اصليه نديرها moins اصليه هي بلس بمعنى I R مع R تعطيني R au carré fois D de phi E phi مع ER moins EZ avec الاخرى هي بلس. اوكي حيت من بي او شوف معايا من بي او كيفاش عامله من بي او راه moins ER. يلا شنو عندي هنايا E phi produit vectoriel EZ E phi produit vectoriel EZ هي ER هي بلس I R Z fois D de phi I R Z fois D de phi suivant E de R. Ça va? شنو قلنا الشباب على la distance PM. خذوا le triangle OPM. Le triangle OPM هو اللي بيبين لكم كل شيء. دونك إلا اختاريتي M Z راه فيكس. دونك هاد لونغل اللي عندكم هنا هي لونغل ألفا. O ها P ها ألفا. هذا هو الغايون R هذا هو Z هذه هي la distance PM. قال لك ولا distance PM Pythagore la racine de R au carré plus Z au carré. فاش كنحسب لو champ magnétique ولا أي champ راه كنفيكسيو OM يعني OM égale à Z c'est une constante. Le rayon ديال الساك اللي سبيغ راه constant donc PM constant. والفا تي راه constant. خذ طونجون ألفا égale quoi طونجون ألفا R على Z ثابت. ألفا راه c'est une constante. بمعنى كي غادي يولي لو champ donc DB اجي نعوضو في DB mesurons sur le 4pi يلا نعملو هنا ب I mesurons sur 4pi I يلا شنو هو البرودوي فيكتوريال I عملت بها غتبقى لي R au carré fois D de phi suivant E de Z plus RZ D de phi suivant E de R sur la distance PM à la puissance 3. Donc le champ magnétique total, je vais dire PM constante, là, je constante. PM. c'est constant. Constant. Je mesure I sur 4pi 1 sur PM3 نخرج على l'intégrale. غادي يبقى لي هاد l'intégrale ديال هذا كامل. L'intégrale de R au carré D de phi suivant E de Z plus RZ D de phi suivant E de R. هذه deux intégrales اللي غادي يبقاو ليا. C'est bon. Donc هاد l'intégrale غادي نسمي هذا I وهاد l'intégrale نسميه G. Donc يلا نبداو لي بالانتيغرال I égal R au carré غتخرج على برا E de Z راه فيكتور فيكس توجور كتكون من الفوق من 0 ل 2 فاش كتفاري دي في depuis R au carré suivant E de Z. C'est très bien. هاد الانتيغرال G كيفاش غادي ندير له ER هنا حظي قبيله كيفاش كنت نقول لكم واش E de Z كتعلق بالفا قلت لي لا ولكن واش في E في كتعلق بثيتا ER حيت كتعلق بها خذ لي ER il fait un angle phi avec I. Donc هذا الفيكتور دو باز اللي عندي هنايا راه هذه هي I وهذه هي جي هي كوسا سي تري بيان. دونك بعدا غادي تبان لك هذه هي جي وغتبان لك هذه هي اي وغتبان لك هذه هي ار وهذه هي في. دونك ار هي كوسينوس في سويفون اي بلس لو سينوس في سويفون جي. يلا لانتيغرال جي ار زد غتخرج على برا حيت كنانتيغري على ار كونستونت زد كونستونت زد علاش ثابت زد حيت كنفيكسي لو بوين لانتيغرال ديال دي في فوا شنو ما كتعلقش نعم
ما كتعرف فيه. سي تري بيان. هاد لانتيغرال من 0 ل 2 بي ياك اللي هو ار زد. اشنو هي البريميتيف ديال كوسينوس؟ يعني سينوس في مناش من 0 ل 2 بي. لو فيكتور اي راه ايموبيل. يلا بلس اشنو هو البريميتيف ديال موان سينوس في من 0 ل 2 بي سويفون جي. سينوس دو بي 0 سينوس 0 0. اوكي هنا عندنا موان كوسينوس باردون. كوسينوس دو بي موان كوسينوس دو بي هو موان 1 موان هي بلس كوس 0 هو 1. يعني هذا كامل ايكال 0. هذا ايكال 0 وهذا ايكال 0. ما تنساوش كاين لو موان هنا. دوك الانتيغرال على ار الي نول. نقول لكم علاش الي نول. خذ معايا ديك الساكل. الا اختارينا الساكل هنايا شوف معايا مزيان. سي بون. الا اختاريت هاد لو بوين هادي هنايا غتجيني هادي هي او ار. وهاد لونغل هنا في هاد الحاله في السيميتريك ديالها هي شنو؟ هي هادي. اختاريت عاوتاني واحد لو بوين اخرى هنايا غتجيني او ار غاديه فيه هي بلس سور 2. السيميتريك ديالها بالنسبه للجهه الاخرى هي من بي ل 0 ل 2 بي غتجيني او ار. عاوتاني انتيغريت هنايا او ار غتكون السيميتريك ديالها بالنسبه لها هنايا هي هادي او ار. دونك كتلاحظ باللي لانتيغرال راك كندور على سيركل كامله ديال او ار دي في اوكي ايغال ا 0. كتلاحظ هاد لابارتي هادي كلها فين ما مشيت كنلقى اوكي هاد لانتيغرال من 0 ل 2 بي. لانتيغرال من 0 ل 2 بي كنلقى الا لقيت واحد لا فالور كنلقى المقابل ديالها بلو موان في الفيكتور. واش واضحه الشباب الله يرضي عليكم؟ صافا وي. دوك لانتيغرال جي اي لو نول بقى لي غير لانتيغرال اي. دوك شنو غتبقى لي بي ايكال كوا ميزورو اي سور 4 بي 1 سور بي 1 3. هاد اي هو دو بي ار او كاري او زد. دونك finalement le champ magnétique B au point M mesure I sur le 4pi. شنو قلنا 4pi شنو غتبقى لي هنايا 4pi 1 sur PM3. L'intégrale il est قال هو 2pi R au carré et elle est portée par E2Z. Elle est portée par K. لاحظتوا بلي le champ elle est portée par le vecteur K. C'est très bien. دونك اشنو غادي تمشي لي هنايا تمشي لي بي مع بي واحد 4 بي مع 2 بي غيبقى لي لو شون ايكال ا كوا ميزورو اي سور 2 1 ار او كاري غتبقى لي ار او كاري sur le PM à la puissance 3 suivant E2Z. دونك عندكم جوج ديال الحالات تعبروا على حسب لو شون. اما تجي تقولوا لي ايكال ا كوا بي ام. دونك شوفوا لو تريونغل قلنا هذا هو ار هذا هو زد هذه هي لا ديستانس بي ام وهذه هي لونغل الفا. قلنا بي ام ايكال كوا ايكال ا ار او كاري بلس زد او كاري على بويسونس 1 دومي. دونك بي ام على بويسونس 3 كيفاش عامل؟ لا درت 3 غنرفع عدد 3 تجيني 3 دومي اللي هو ار او كاري بلس زد او كاري على بويسونس 3 demi suivant E de Z. Donc, هذا en fonction de quoi? En fonction de Z. En fonction de R et Z. C'est bon. C'est porté par EZ. Il a قال لك بدلالة E de Z. دابا إلا بغيتو en fonction de alpha شنو غادي ندير؟ عندي R على بي ام. خذ سينوس الفا ايكال كوا؟ علاش اخترت السينوس؟ حيت فيه هو R على بي ام. صافا؟ سينوس الفا ايكال R sur بي ام. Donc, هاد بي ام 3 ايكال كوا 1 sur بي ام. 1 sur PM égale à quoi 1 sur PM هو sinus alpha على R على R. Donc 1 sur PM à la puissance 3 غادي ندير هنا 3 وغادي ندير هنا 3 ونرجع لو شون. Donc B on en prend M de l'axe mesure I sur 2
R au carré 1 sur PM, je n'ai 1 sur PM, هو sinus alpha à la puissance 3 sur R3, toujours il est porté par E de Z. Donc, quand je dis R au carré مع R, tu le champ magnétique. هو mesure I sur 2 sinus alpha à la puissance 3 sur R suivant E de Z. هذه deux expressions. على حسب شنو نبغى. هذا en fonction de alpha, بدلالة alpha, OK, بدلالة alpha. Donc, هذه الريزولتا فينال اللي عندنا en fonction de alpha. أو لا إلا بغا en fonction de Z. Les deux relations sont identiques. Donc, le champ au centre correspond à Z égale à 0. إذا كان Z égale à 0, شنو تبقى لك؟ الأستاذ R كنساوي نعم؟ ماشي R اللي خصها تكون. نعم؟ أستاذ واش ماشي R اللي خصها تكون كتساوي 0؟ لا فين هي R؟ واش لو غايون R غيكون 0؟ بمعنى شوف لو شون سونتر شوف لو شون سونتر بمعنى جيت لهاد لو بوان ام جات عند لو بوان او بمعنى زد ديالها ام دو زد حيت كنحسب ام دو زد لو شون سونتر انت لو شون سونتر او غتولي لو شون سا فو دير لو بوان ام طون فيغ او بمعنى زد طون فيغ زد طون فيغ 0 الا كان زد طون فيغ 0 شنو غيبقى ليا؟ غتبقى لي ار او كاري 3 دومي غتمشي 2 مع 2 غتبقى لي 3 اوكي ار على بويسونس 3 مع ار 2 لا غتبقى ار لتحت غتجيني مي 0 اي سور 2 ار بيان سور elle est portée par E de Z. دونك هنايا ولا بغيتو اون فونكسيون د الفا يعني او الا كنا اون او الفا ايغال كوا ايغال بي سور 2 عرفتي ولا ما عرفتيش هادي؟ شوف معايا مزيان اشنو قلت انا ركز مزيان هذا السيركل هذا لو بوان ام اوكي ها لونغل الفا هاد لونغل الفا تصور ام اشنو هي لونغل الفا ركز معايا مزيان هي بين او دو زد بين او دو زد و لو فيكتور يونيتير او بي ام الى ام طون فيغ او شوف معايا مزيان غتبان لك السيركل بحال ما هكذا اشنو الفيكتور او بي ام في هذه الحاله راه ام هي او هي هذه راه في لو بلون او بي ام او بي او او دو زد راه طالعه الفوق الفا شحال ولا تاخذ الفا بي سور 2 نعوض هنا سينوس بي سور 2 ايكال كوا سينوس بي سور 2 1 يعني ميزور بي سور 2 0 دونك كوم دوفوار غتقبط لي الله يرضي عليك هاد السيركل هادي كوم دوفوار غتقبطوا لي السيركل اللي باركوري في لو كورون في هاد لو سونس الا قلبت لو سونس غتجيني موا او دو زد لاحظ معايا فاش كندور انا هكذا لقيت لو شون اللي بورتي لو شون راه سويفون او دو زد شوف معايا من بعد في لو كالكول راه لقيت بلي لو شون اللي بورتي بار او دو زد واش متفقين لقيت بلي لو شون اللي بورتي بار او دو زد سي بون الا دورت في هذا لو سونس شوف معايا الا كندور في هذا لو سونس لا ريغل دو تير بوشون كندور في هذا لو سونس راني كنطلع للفوق اوكي يعني الشون طالع واش متفقين تصور كنت كندور في لو سونس انفيرس كندور في هذا لو سونس راه غنكون نازل الا كنت عكس هذا لو سونس غيكون لو شون اللي بورتي بار موان او دو زد شوف قبض غلاقه وبحال دور في هذا لو سونس اوكي تبع هذا لو سونس هذا غتلقى راسك كطلع للفوق بمعنى لو شون راه سويفون او دو زد عكستيها هذه لا ريغل دو تير بوشون دونك غادي تختار لي هنايا ها لو سونتر او سي بون دونك الا كنتي كدور في هذا لو سونس كتطلع ولا كتنزل هذه او دو زد اللي سويفون او دو زد
الا درت العكس ديال هذا لو سونس، دونك الا كنت كندور في هذا لو سونس هكا راه كنطلع مع او دو زد، كون لوبوز. كان غيكون مو او دو زد. دونك غتجي غتاخذ ان اليمون هنايا، ان اليمون. دونك هنايا غيكون عندك هذا هو اكس. دابا نديرو باغ كالكول ديريكت، غنستنتجوها ديريكتومون. غنجي ناخذ هنايا ان اليمون دو كورون. ان اليمون دو كورون هو هذا. اوكي، اي فوا دي ال كي est égal à quoi. اوكي، il est centré autour du point P. دونك عندك هاد لونغل هذه هي في ولا تيتا بحال بحال. دونك elle va créer هنايا هذه هي الفيكتور UPM UPO. سي بون، فهاد الدوفوار هذا سي بون. وتحسبوا لي لو شون كريي او سونتر هنايا. غادي دير لي دي دو بي au point O هو mesure I sur 4pi I fois dl produit vectoriel UPO. اشنو هي UPO؟ هي مو ار في هذه الحاله اللي لاحظتي، حيت الا اختارينا هذه هي ار ساكل، هذه هي او دو تيتا، او دو زد راه طالعه للفوق، راه مع لو شون ماليتيك راه عامل هكذا. سيغ لا ديستونس بي او كاري ايكال كوا هو ار او كاري. هذه المره في هذه الحاله كندور على لوغايون ار ديال الساكل، والدا ال هو ار دي دو في، ونانتيغري مع راساتي. سي بون، هذه راه او دو في ماشي او دو تيتا. ولقاو لي هاد الريزولتا هادي بالكالكول ديالها، هاد الريزولتا هادي بالكالكول ديالها. متفقين الشباب؟ الله يرضي عليكم. دونك ان شاء الله لا سيونس الجايه اي لو سامدي ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا شي حاجه اخرى في الالكترو بالنسبه للدراري اللي مازال ما دوزوش الكونترول. انا عندي سامدي كونترول نهار عندك اكزام؟ نهار 27 عندي في العشيه من جوج. دونك في الالكتروستاتيك. وي. دونك ما داخلش عندكم لي كوندونساتور؟ لا، لي كوندونساتور لينا في سيكسيون دو كور. والله ما كنسمعش مزيان. استاذ لي كوندونساتور حتى ما في كيسيون دو كور. اوكي، المهم راه خليت لكم هذوك لي سيونس كلهم تقدروا تفرجوا فيهم وتخدموا على راسكم. دونك نتمنى يكون هذا الشيء ديال المادوستاتيك فهمتوه مزيان، راه بسيط. وكما كنقول حتى الدراري اللي ما تفرجوش في لا سيونس كو يعاودوا يتفرجوا دابا، حاولوا تكونوا اجور. الكونترول يدير لكم العقل. نعم استاذ، حنا ما بديناش بهذا الشيء ديال بيو صافا، هذا الشيء عندنا في الشابيتر 2. باش بديتيو؟ بدينا بواحد ليكواسيون ديال فيها ديفيرجونس وداك لا دونسيتي ديال جي. عرفت، بديتو بالجي، بديتو بالديفيرجونس دو جي بلس لا ديريفي دو رو بارابور ا تي ايكال زيرو. وي. وانا كنمشي دقه دابا على لو شون فاش نصيفط لك. لا اصبر. بالنسبه لي انا غادي بهذا الترتيب هذا كلشي داكشي غادي نوصلوا له ان شاء الله، حتى نوصلوا ان شاء الله لذاك الجي لو كورون فوليميك عاد ندخلوه. دونك انا مثلا نخدم في الكورون في لي فورم هنا في ديستريبيسيون لينيك، بلا ما نخربقكمش دقه فهموا لي غير هاد لي كا كلاسيك ديال في لي فورم. ندوزو سيرفاسيك ناب دو كورون، ندوزو الكوندكتور سيلندريك، لا ريلاسيون دو لا كونسيرفاسيون دو لا شارج كتسمى هذيك، فهمتي؟ سي لا ريلاسيون دو لا كونسيرفاسيون دو لا شارج. اوكي، يلا اللهم يسر الشباب. تمام.